سلام البنات، سلام حبيباتي، سلام فراولات. كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم بصحة وعافية. سنة 2022 تكون إن شاء الله عليكم بالصحة والعافية، تكون إن شاء الله سنة تحقيق الأحلام والنجاحات، وإن شاء الله يا رب كل عام نكونوا بالصحة والعافية يا رب. بعد طول غياب فراولة تعود لكم في بداية هذا العام في جونفي 2022. أول حاجة نقول لكم عفوا للمشتركات ديالي عن هذا كما يقولوا الغياب، لكن حبيت نطلع لكم في بداية هذا العام بهذه المناظر لكم تشوفوا قدامكم، مناظر طبيعية خلابة من بلادنا حبيبتنا الجزائر، ولهنا بالتحديد ولاية ميلا وين ديتكم معايا في هذا كما يقولوا. كان عندي ان فلوغ خفيف في هذه المنطقة، ولهنا بالتحديد في البستان تاع والد الزوج ديالي اللي رحنا طلينا عليه. دعوه حبيباتي انه ربي يحفظه وربي يشافيه ان شاء الله. ولكن جي بروفيتي لوكازيون، قلت بوركوا با ما نصوركم شويه، يعني شويه يعني جزء من البستان تاع الشيخ ديالي. حبيت نضربها طله ونشوف اشجار الزيتون كما راكم تشوفوا، يعني حبيت نصوركم غير شويه مقتطفات من النهار اللي جوزتو التماتيك. وش نقول لكم حبيباتي، حقيقه جوزت نهار بزاف كما يقولوا ترو كالم، تسمو كما يقولوا كما يقولوا احنا نقولوا ريحه نظيفه، تشوفوا السما صافيه، تسمعوا هكذا الحس تاع العصافير. واش نقول لكم حبيباتي، فرانشمون كان نهار بزاف جوزتو شباب كيما يقولوا هنا، يعني مع الزوج تاعي نتمشى ويوري لي في البستان ديالهم. فرانشمون يعني ما عندي ما نقول، يعني فرانشمون تحسوا واحد الاحساس انكرويابل، يعني تقولوا يعني بلادنا جنة سيك جنة. لهنا حبيباتي كان عندي في هذا كيما كنتوا شفتوا هذا الجبل هدايا، كان عندي تحدي اني نطلع فيه راكم تشوفوا لهنايا، وتحديت وكما كنتوا تشوفوا راني نتمشى، والزوج تاعي يقول لي زعما صح تقدري تطلعي لفوقاتك. الوغ واش نقول لكم حبيبه، تحديت وحقيقه طلعت لاعلى قمه في هذه المنطقه. هذه المنطقه يسموها منار زرزة، اللي هي قلت لكم تابعه لولايه ميلا. دونك واش نقول لكم حبيباتي، من المناطق الخلابه، جمال طبيعي، تشوفوا كل حاجه طبيعيه، تشموا ريحه نقيه. والله النفسيه تاع الانسان ترتاح حقيقه، يعني دو طون طون مليحه هكذا الانسان يبعد عن المدينه، يبعد عن كما احنا نقولوا ضغوطات العمل وكاع، ويجي لهذه المنطقه ويشم فيها الهواء، يفطر فيها، يشوف هذيك السماء، يشوف يتامل في كما يقولوا ابداع الخالق. يعني واش نقول لكم حبيباتي، يعني روعه انصدمت يعني بالجمال. حقيقه انا كل عام كنت نروح، لكن حقيقه هذه الاقتراحت اماكن جامي رحت لها في حياتي في هذه المنطقه بالذات. ولهنا كما راكم تشوفوا هذه الجبل اللي قلت لكم يعتبر اعلى قمه في هذه المنطقه. وتحديت الزوج تاعي وقلت له والله العظيم نطلع ونروح ونشوف ميلا من الفوق. واش نقول لكم حبيباتي، يعني فرانشمون نفسيتي ارتاحت بزاف كي رحت في هذه المناطق الطبيعيه. ولهنا درت لكم طله خفيفه، هذه عجزتي ربي يطولها في عمرها، كانت تنقي في الزيتون لانه الشيخ تاعي قلت لكم كان مريض مسكين ما قدرش يكمل القطف تاع الزيتون. دونك عجزتي ربي يطولها في عمرها راحت مسكينه هي تكمل في الزيتونات، ولهنا كانت تنقي فيها، كانت تشرح لي تقول لي لازم نقيوه من كلها من هذوك الاوراق باش يدوه ويطحنوه ونتحصلوا على زيت الزيتون اللي عنده قيمة غذائية كبيرة. شوفوا حبيباتي، يعني مازالت البركة مسكينة وراهي تنقي في الزيتونات وراهي تشرح لي تقول لي لازم نديروا هكذا ولازم نديروا هكذا، وكان الزوج تاعي عاون فيها. شوفوا حبيباتي، واحد الاحساس، واحد النية، واحد الصفا، يعني هضر معاكم حديني الدمعة. يعني فرانشمون حبيباتي، ما احلى الطبيعة، ما احلى الروح النقية والصافية، ما احلى الانسان يعيش بتلقائية يعني صراحة، يعني لقيت فيهم الروح، لقيت فيهم يعني ما نقدرش نوصف لكم، يعني نشوف الدمعه في عينيا. حقيقه اهل جود، اهل كرم، يعني ما يبخلوش عليك ولا حاجه. ولهنا حبيت نوريكم شجره تاع البرتقال تاع الشيخ ديالي. واش قلت لكم، يعني ان شاء الله المره الجايه راح نصور لكم تكمله تاع البستان، لانه هو يعني شيخي غارس بزاف انواع تاع الاشجار، تاع الكرموس، اللوز، العنب، عنده يعني الله يبارك عليه مجموعه من الاشجار. المره الجايه كل خطره نحن كما يقولوا
نخصص التصوير لجهه معينه بالبستان ديالو. وراكم تشوفوا هذيك السردوكه هي تمشي عجبتني بزاف. وهذاك الماسي ناتورال هذاك بارد وكنت تشربوا منه بزاف هايل. كما تشوفوا سما يعني صافيه زرقاء. يا حبيباتي يعني كون لقيت ما نروح من هذيك المنطقه هذيك. ولا هنا حبيباتكم تشوفوا هنا تاني واحد الكوتي من البستان ديالو. كما راكم تشوفوا ان شاء الله الشيخ تاعي تعاود تولي وتهتم بالبستان ديالك، لانه حقيقه كي مرض دخل المستشفى ما قدرش يكمل. ان شاء الله يا ربي تعاود تولي الصحه ديالك، وان شاء الله تشفى لنا وتتهلا لنا في الاشجار ونتهلاو تاني فيها ونتعلموا تاني الزراعه. ما كاش كيما الارض حبيباتي، الارض حاجه مقدسه، ما كاش كيما تهلاو في الارض ديالكم، وهذه نعمه يعني من الخالق. وشكركم حبيباتي، نتاسف اني طولت عليكم، سمحوا لي حبيباتي. شكرا لكل وحده حوست عليا وسقسات عليا في الخاص وقالت لي فراوله وين راكي؟ فراوله ما غابتش عليكم، فراوله تحبكم وتموت عليكم، لكن احيانا ما يكونش عندي الوقت الكافي باش نسولكم هكذا وصفه. لكن باذن الله مش رايحه نبخل عليكم، ونعاود نولي وتعاود تولي فراوله بقوه الى القناه، ونقدم لكم الوصفات وعديد من الوصفات. ونوعدكم تاني ان شاء الله المره الجايه راح نوري لكم عادات وتقاليد ولايه ميلا، لانهم متميزين بعادات وتقاليد ترو سبيسيال وترو سبيسيو. دونك ان شاء الله راح نشاركها معكم. كنت تشوفوا هذا يعني وريت لكم مقتطفات من نباتات من الحطب اللي كيقسموه هكذا يقطعوه. دونك فرونشمون تحسوا روحكم وين راكم، يعني تحسوا روحكم راكم في الاسترالي ولا وانتم غير في بلادنا جنة. ربي يحمي بلادنا، ربي يحمي عائلتنا. نتمنى لكم الخير، نتمنى لكم كل ما هو في الصحة والعافية. ولا هناكم تشوفوا حبيباتي، حبيت نختم هذا الفيديو بهذا الفيديو الخفيف. كان زوج تاعي يقطف الزيتونات، ولا هنايا مد لي الزيتونات وقال لي ان شاء الله يكون عام خير علينا، ونتمنى عام خير عليا وعليكم حبيباتي، ملؤها دفء محبة صدق حب وفاء. ان شاء الله البركة في صحتنا، البركة في مالنا، البركة في عائلتنا. نتمنى لكم حبيباتي حبيبات القلب من كل اللي شاف هذا الفيديو يحط لي جام، يحط لي تعليق ويبارتاجي لو ماكسيموم. وش نقول لكم، نتلاقاو في روتينات، في وصفات، في دي فلوغ قادمين ان شاء الله. اللهم ادمها نعمة واحفظها من الزوال. نحبكم بزاف حبيباتي فراولات. وش نقول لكم، توحشتكم بزاف قد ماني نهدر قليل. مع السلامة حبيباتي، مع السلامة.